السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. غادي نجاوب على تعاليق سلبية جاتني من الفيديو اللي حطيت، واخا انا عاد كنت كنصور لكم الفيديو ودايره ان شاء الله باذن الله كل سيمانه نحط فيها واحد الفيديو ديال الروتين اللي ان شاء الله باذن الله تفيد كل ام مسلمة وكل ام مغتربه عايشه في هذه الغربة. الناس اللي كتعرفني تبارك الله ما شاء الله، انا راه قديمة في اليوتيوب، هبطوا لتحت غادي تلقاو 8 سنين وانا كنحط في الفيديوهات، mais ما كنتش منضبطة وما كنتش معتمدة عليه، يعني على المحتوى. علاش؟ لان كنت كان اغلبية خدامه على برا، 8 السوايع في الخدمة في الشركه، كنجي كنبداها من الدار مع وليداتي، كنحاول ما امكن نكون كي كنقولوا ام صالحه، كنكون يعني الوليداتي ما نخليهم ناقصين حتى بشي حاجه، وفي نفس الوقت نمشي نخرج نخدم على برا. ما كانش عندي الوقت اليوتيوب وكنت حبست منه واحد المده. وفاش قدر الله ما شاء فعل، هادي عام وربع شهور باش بديت في هذا المجال ديال التجارة الالكترونية وليت فتحت هذه القناه. شوفوا الله سبحانه وتعالى فاش كيعطيك واحد الخبزة ما كتقوليلوش لا ما ناكلهاش، عطيها لواحد اخر، هذه شي حاجة جاري بها العمل. انا الحمد لله والشكر لله خليت بزاف ديال الحوايج في اليوتيوب شحال هادي فاش بديت لله، روتينات، كنت باقي ما كنلبسش مزيان مستور، يعني دايرة الحجاب ولكن داك الحجاب ديال نص نص، يعني الحمد لله والشكر لله خليتها لله. قلت صافي نخدم تمار على برا، وكان الخلاص في اليوتيوب، وفاش كان يوتيوب في يامو تخلصت منه جاوني فلوس، mais حبستو لله لان الماكلة ما بقيتش قاده باش نبقى ندير انا ديما الماكله، وكاين شي ماكله ما كياكلوهاش ولادي كنرميها، يعني ما كنقدرش كناكلها انا والزوج ديالي، ومن بعد يعني نقدر ما تعجبناش ولا لان ما كتعجبناش حنا الماكله. الطبخ الايطالي كامل حنا كيعجبنا ونبقى كنطيب ونرمي. ما قدرتش نمشي لذاك المحتوى ولقيت la spesa بزاف، كنخسر واحد المخسور ديال الفلوس كثر ما كندخل. صافي وانا نحبس ومشيت رجعت نخدم على برا، يعني شي حاجة عاديه. فاش دخلت المجال التسويقي social media شي حاجة طبيعية باش كلشي كيبيع المنتجات ديالو، كلشي كيسوق كلشي، يعني واحد الحانوت اللي كتفتحيه من الدار. وهذه شي مسالة كيشوفوها داك المسمومين المحسادين، واحد الحقد، واحد الكراهيه، سمحوا لي، واحد الكراهية واحد الحقد كيكون هكا في قلوبهم، ما باغيينش الناس تربح، ما باغيينش الناس تنجح، ما باغيينش. سبحان الله. يعني انا اختاريت بان المشروع ديالي كالتسويق اللي كندير تسويق كيفيد الام المغتربه، كيفيد النساء مغتربات اللي يقدروا يخدموا من ديورهم، اللي يقدروا يزيدوا بحياتهم القدام غير من الدار. ما اختاريتش نسوق المنتجات اللي كنبيع، okay، ما اختاريتش، mais انا كنبيع تبارك الله ما شاء الله الايطاليين، الطاليان، الناس اللي كنعرف في l'entourage ديالي والناس اللي ما كنعرفش. ووسعت المنطقة البيع ديالي في الدار تبارك الله ما شاء الله مع الطاليان، بلا المواقع التواصل الاجتماعي، يعني ناس جابوا لي ناس وتبارك الله ما شاء الله كنبيع منتجات. هذيك البنت اللي قالت لك كتكذبي على عباد الله، المنتجات عندنا اكثر من 6000 منتوج. هذا واحد من منتجات ديال produits de ménage اللي عندنا، اللي تبارك الله حتى لهنا د المنتجات اللي كاينين bio vegan، كنخدمو كنمسح به بلا les gants بلا والو، يعني شي حاجة اللي طبيعية و made in Italy ومطلوبه، يعني شي حاجة كتلبي احتياجات الانسان. عندنا التسويق، ما اختاريتش المجال باش نقول لكم تشريو من عندي هذا راه ها شنو ها شنو ها شنو، mais اختاريت المجال نقول لك دخلي حبيبتي انتي بيعي هذا، صافي هذا هو الفرق. ما قلت لك شري هذا، mais قلت لك دخلي حبيبه تبيعي هذا، وكنهضر بالعربيه، وهذا هو المحتوى ديالي، لانني انا انسانه الحمد لله والشكر لله، ماشي كي كنقولوا ماشي شطارة مني وماشي ذكاء مني، بفضل الله عليا سبحان الله والتربية ديال والديا خلاني باش هاد الخدمة علنتها. فاش بديت علنتها في السيمانة الاولى وتبارك الله ما شاء الله درت واحد الفريق كبير ودخلوا ناس تبارك الله ما شاء الله كيخدموا كيسترزقوا الله، وباقي لحد الان كيدعيو معايا وفرحانين، ودخلوا ناس من اليوتيوب بعدا في البداية ديالي، يعني سبحان الله. وانا فرحانة بهذا الشيء، حيت كاين ناس فاش كتصدقك يعني وكتوكل على الله، واي وحده كتعيط لي كنقول لها صلي صلاة الاستخارة، لان مجال التسويق ها شنو خاصو ها شنو خاصو، خاصك تكوني capable، خاصك تكوني كتعرفي تورغانيزي وقتك، خاصكي محتوى ديريه، سواء بغيتي تباني بوجهك سواء ما بغيتيش تباني، خاصك ديري تسويق المنتجات وبزاف ديال الحوايج اللي كنوضحهم déjà للمراة. اللي كتبغي تخدم معايا باش كتعرف راسها كلشي، كتاخذ واحد اداه العمل غادي نجيبها لكم تشوفوها. اداه العمل هذا كتجي معاها قرعه ديال الريحة وكيجي معاها l'échantillon، OK، فيها l'échantillon يعني باش كتبداي الخدمة ديالك، فيها l'échantillon ديال الروايح باش كتقدري تبيعي بيع مباشر، OK، كتخلي الناس تشم الروايح. ولي راه الوليدات في الدار ايوا دايرين لنا الازعاج. ها نتوما، يعني هذه اداه العمل باش كتخلي الفرق بينك وبين انسان. مثلا نعطيكم غير مثال، وحده باغية تقدم من عندك ريحه، OK، الريحة دي déjà كتلبي احتياجات الانسان. انا دابا كنشرح حتى الناس المهتمة بطبيعة الحال، ما كنديرش كي كنقولوا ما نطلعش الشان انا الناس اللي قلبها غادي يسكت بالحسد. سبحان الله، كل واحد كيخلص الله على نيته. انسانه باغية تشري j'adore، باغية تشري واحد القرعة ديال الريحة اللي الثمن ديالها دابا راه، شوفوا غير بنزينة شحال ولات، شوفوا الاثمنه غالية، كلشي غلا، كلشي. يعني الناس لقات، كاين هاد الشركة هذه لقات البديل باش كتبيع نفس القنينه، نفس الريحه، نفس الروح ديال العطر ديال مثلا j'adore كتبيعو هي، OK، نفس الروح ديال العطر. الا مشيتي ل Sephora غتاخديه بالثمن ديالو اللي راه معروف، OK، وغادي تاخدي القرعة اللي ذهبية، راه حنا معارفينها شنو هي، mais حنا كنبيعوا الروح ديال العطر والقرعه كتجي هكا، والقرعه كتجي بهذا الشكل هذا، OK، و les codes كيكونوا هنايا، يعني قرعه unique اقتصادية اللي كيكون فيها الروح ديال العطر ديال j'adore. انا عندي هذه برادا، يعني ريحه كتحمق، ريحه غزاله م concentrée 30%، صنع في ايطاليا، made in Italy، جوده عاليه، شركة من 2013 وهي كاينه، يعني تبارك الله ما شاء الله عندها عروق وعندها اساس. يعني هذه انا فعوض ما ندير لك التسويق ونقول لك حبيبتي ها شنو نقنعك في هذه ويعني وشريها، non، انا اختاريت داك القضية ديال حبيبتي مغتربه، انسانه عندها وليدات، مكسورة الجناح، باغية دير شي حاجه، باغية تفركل تسترزق الله وما لقاتش كيفاش دير، ما قدرت تسمح في وليداتها، وهذا شرف، يعني برافو عليكم تسمحوا في وليدات على الناس يقابلوهم. كاين الناس اللي غادي يتنمروا عليهم، كاين الناس اللي ما يعاملوهمش مزيان، كاين الافات، كاين بزاف الحوايج. كتختار تبقى مع وليداتها وفي نفس الوقت كتكون عندها الزيار. جات هاد المجال ديال التسويق من غير التجارة الالكترونيه، من غير الخدمة معايا، ماشي زعما انا حيت non البنات، من غير الخدمة معايا جا مجال التسويق في المواقع التواصل الاجتماعي بلا تجارة الكترونيه، بعدوا على المجال ديالي. جا مجال التسويق، يعني سواء كاينين بنات كيبانوا في السوشيال ميديا بحال اللي كيبان انا، كاين بنات ما كيبانوش، كيعرضوا المنتجات ديالهم فقط مور الكاميرا، كيبيعوا تبارك الله. لان الناس ما كنعرفوش حنا ناس كي كنقولوا حنا كتبداي اغلبية كتلقاي الامهات المغتربات عاد جاو، كاين اللي ما عندهاش اللغه، كاين بزاف ديال المشاكل اللي كتمنع المراة باش تخرج تخدم على برا بزاف. وانا هذاك الشيء علاش قررت في القناة ديالي، يعني كنهضر على الناس يدخلوا يخدموا. هذيك الانسانة اللي علقت وقالت لكم كتبداو 100، كتقول لكم عطيوني 160 اورو، في التالي كتبقى تعطيكم لاش حبيبه كديروا في التعاليق الكذوب؟ كان غير نيشان صاحبتنا، الله الا جات معاك 160 اورو كتشري اداه العمل، كتشري la mallette اللي فيها l'échantillon. ما تقدريش تبيعي الريحة بلا ما تكون داك l'échantillon ديال الريحة باش يشموا الناس. ما تقدريش تبيعي الريحة وتقوليها غير بفمك. باقي دابا انا كنقول غير بفمي ها شنو عندنا وشنو عندنا وشنو عندنا، لان déjà الناس شرات من عندي و déjà عندي groupe واتساب عامر بال clients تبارك الله، وداك الشيء كنقدر نبيع بفمي اي حاجه، اي بارفان جديد دار في الشركه، لان ديما كاين الجديد، عندنا اكثر من 140 نوع د الريحه. المهم كنهضر بفمي صافي كنجيب المبيعات ديالي. mais البداية ديما خاصها la mallette وخاصها l'échantillon وخاصها les preuves. باغية تبداي واحد المشروع خاصها les preuves. يعني انا باغية مثلا نبيع هاد الكسوة خاصني ضروري نشري échantillon، كي شريتو دابا، شريت échantillon باش غادي نبيع منه اونلاين. وهذه بطبيعة الحال ما بعتهاش لان الثوب ديالها ما عجبنيش وما درتلاش التسويق. وحده قبل منها شريتها، يعني شريتها وعجبني الثوب ديالها ودرت لها التسويق وهكذا، OK. المهم فاش كتخدمي في الصدق. فاش كتخدمي كي كنقولوا بهذا وتهضري باريحية وما تكذبيش على البشر. وما نقول لكمش بان البنات شوفوا غادي تسجلوا غادي تربحوا الملايين كذا كذا، non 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 البنات، كنقول لكم فعوض ما تمشيو ديروا ال ménage، تقلبوا على سويعه ال ménage ديال تبيعوا 4 القراعي ديال الريحه، راه déjà تبارك الله ما شاء الله راه كتدخلوا داك 150 اورو في جيبكم شهريا ولا 200 اورو على حسب شطارتكم. ومع الفريق ديالي تبارك الله ما شاء الله، فريق اللي عايش كنتعلموا مع بعضياتنا ما شاء الله، يعني بيهم باش انا وليت manager في هذه الشركة اللي كنهضر معكم. يعني الحمد لله والشكر لله عندي منصب في هذه الشركة اللي انا بديت بحالي بحالكم، يعني ب zéro معلومه، ما عنديش الناس، mais توكلت على الله. هذا هو الفرق، توكلت على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. كيصلي بنادم صلاة الاستخارة ويشوف الموضوع واش يصرى له، يعني يصلح له ولا ما يصلحلوش. الا ما صلحلوش يقدر الله بداك صلاة الاستخارة ياتيك شي حاجة ما احسن من هذا الشيء، وديري شي حاجة اللي ما احسن وما اروع وما كي كنقولوا ما اكثر مالا. okay، اما الخدمة ديالي خدمة ديال العقل، خدمة ديال بشوية بشويه، خدمة بنقطة بنقطه، تجارة كتعلمي، كتبداي براس مال قليل، ما كتعطي حتى شي حاجة من بعد حبيبتي، بالعكس كتبيعي على راسك وكترجعي فلوس الشنطة باش بديتي اللي هي اداه العمل، ومن بعد كديري في جويب ديالك معززه مكرمة في دارك، وهادشي كتبقى الشطارة ديالك. واللي مهتمة غنخلي لها النمرة ان شاء الله في descrizione، ديروا like ومتابعة باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.